تبعت راجل السوق الاسبوعي وداكشي اللي شتو كيديروا مع العيالات جاب لي ما يبقاش. ما عمرني كنت كنعتقد غادي يجي شي نهار ونشوف الزوج ديالي في ديك المنظر هذاك اللي ما يبغيه لا ربي ولا عبدو. خوتي خواتاتي، راني مضيومه وتالفه وضايخه وما عارفه لا ما نقدم ولا ما نوخر. هذاك الشيء علاش جيت نخوي عليكم قلبي ونعاود لكم المشكلة ديالي. بغيتكم تنصحوني وتقولوا لي شنو خاصني ندير مع هذا الراجل اللي بلاني به الله. المهم قبل ما نعاود لكم المشكلة ديالي معاه، ما فيها باس نقربكم مني شوية. معكم ام آية. كبرت وعشت في وسط عائلة اللي الحمد لله ما عندناش وما خصناش. الاب ديالي واحد السيد اللي حقاني والله يعمرها سلعه، زيد عليها من الفوق فقيه امام ديال المسجد كيصلي بالناس. ومن نهار حلينا.